الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به مصائب الدنيا ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا. اللهم اجعله الوارث منا واجعل ثأرنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم اغفر لنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا وانصرنا على عدوك وعدونا. اللهم العن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وخرق بنيانهم ودمر ديارهم وفرق جمعهم وشدد شملهم ومزق جمعهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم
وكفناهم بما شئت وكيف شئت. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأعز الجهاد والمجاهدين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين واحم حومة الجهاد يا رب المجاهدين. اللهم لك الحمد ولك الشكر أنت هديتنا الإسلام. اللهم أنت ربنا ونحن عبادك. اللهم أنت الغني ونحن الفقراء وأنت القوي ونحن الضعفاء. اللهم نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واغسل حوباتنا وتقبل توباتنا. اللهم أخلص نياتنا. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا يا مثبت القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ثبت قلوبنا على طاعتك. ثبت قلوبنا على الإيمان. ثبت قلوبنا على الإسلام يا مثبت الأقدام. ثبت أقدامنا على الجماعة. ثبت أقدامنا على الجهاد. اللهم انصر المستضعفين في فلسطين. اللهم انصر المستضعفين في غزة وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم ثبت أقدامهم. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم احفظهم بما تحفظ به عبادك الصالحين. اللهم افتح لهم فتحا قريبا وافتح لهم فتحا مبينا. اللهم كن لإخواننا في فلسطين. اللهم كن لإخواننا في غزة وفي كشمير وفي كل مكان. اللهم أنت ربنا أنت خالقنا أنت مالكنا أنت رازقنا أنت سيدنا أنت مولانا. اللهم أنت مولانا. ارحم على
سوء أعمالنا. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا مالك يا الله، يا خالق يا الله، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الرضا بعد القضاء. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا ونور صدورنا. اللهم أنت رب العالمين يا شافع الأمراض، اشف مرضنا ومرض المسلمين والمسلمات. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. اللهم أعزنا ولا تذلنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، آثرنا ولا تؤثر علينا، زدنا ولا تنقصنا، أعطنا ولا تحرمنا. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير، إنك على كل شيء قدير. اللهم رب ارحمهما، رب ارحمهما، رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم اعتق رقابنا من النار وادخلنا الجنة مع الأبرار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا ورقاب أمهاتنا ورقاب إخواننا ورقاب أخواتنا ورقاب أزواجنا ورقاب ذرياتنا ورقاب أساتذتنا ورقاب مشايخنا ورقاب أمراءنا ورقاب المسلمين والمسلمات. اللهم تقبل شهادة إخواننا، اللهم تقبل شهادة إخواننا في فلسطين. اللهم تقبل منا جهدنا وجهادنا وأموالنا وأولادنا وساعتنا وشبابنا ودماءنا ورؤوسنا في سبيلك. اللهم تقبل منا قيامنا وصيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس ونعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت
فقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه